السلام عليكم، معكم ليدي ليزو سهام، toujours مع الاطباق التقليدية الجزائريه. واليوم نروحو نديرو طاجين الزيتون مرقه بيضاء. الله الله، نحبوه كامل. وانا شوية تاع الزيت والسمن، toujours انا ندير السمن والزيت. نقليو ال poulet نتاعنا، نقليوه مليح، نزيدو البصل اللي هشيتها مليح، نزيدو الثوم، جوج سنينات نتاع الثوم، ملح، فلفل كحل، gingembre، كركمه. هذا ما ندير. اللي يحب يزيد الكمون ولا القرفه هذا يبقى الذوق نتاعكم. زدت له زروديا، زدت له champignons، après زدت له الزيتون اللي درتو في الماء واحد خمس خطرات، chaque 5 minutes نبدلو الماء، voilà. ومن بعد مرقت بشوية نتاع الماء، ما ديروش بزاف الماء، ونخليوه يطيب في نار تكون هاديه. كي طابلي درت له شوية نتاع les frites وهذاك ال poulet حمرته في le four. الله الله، شوية نتاع ال citron والمعدنوس. ساهل التحضير، même la vidéo درتها ساهله والله، غير خفيف وظريف.